السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. من كام شهر فقط ظهرت تقارير نارية عن أن روسيا سلمت إيران دفعات من الميج 29 المطورة. الميج دي مش النسخة القديمة اللي العالم كله عارفها، إنما دي نسخة فيها رادارات حديثة جدا، ودي بتميز الطيارة بقدرة رصد رهيبة مع تصميم خاص، مصنوعة من مواد مركبة تخلي الموجات الرادارية تدخل وتخرج بكفاءة أعلى. كمان الطيارة مجهزة بمنظومات كهروبصرية حديثة جدا وصواريخ متطورة اللي تقدر تضرب أهداف جوية على من مدى بعيد جدا. وده معناه ببساطة إن إيران بتاخد طيارة تستطيع إنها تواجه أحدث المقاتلات الغربية عموما. الصفقة مش غالية على إيران، لأن روسيا مش بتبيع من الإنتاج الجديد، لا دي بتسلم من المخزونات القديمة عندها وتعمل لها تحديث كامل. يعني كأنك بتشتري عربية قديمة وتعمل لها رفرف كامل وتخرج من المصنع نسخة فاخرة. علشان كده إيران فضلت الميج 29 على الجي 10 الصيني، لأنها أرخص، أسرع في التسليم، ومجانية من المخزونات الروسية. اللي حصل بعد كده إن في تقارير روسية رصدت تسليم شحنات من السخوي 30 أيضا. الطيارة دي اتنقلت بطيارات شحن عملاقة من نوع أنتونوف 124، وده أكد إن الموضوع مش مجرد كلام في الإعلام، لكن في طيارة غايبة عن المشهد اللي هي السخوي 35. ليه؟ لأنها أولوية للجيش الروسي حاليا، وفي طلبات من دول تانية زي الجزائر، وده بيخلي إيران مضطرة إنها تستنى دورها في النقطة دي. طبعا احنا أمام مشهد يعتبر معقد جدا ومليان تناقضات ودهاليز سياسية وعسكرية خطيرة. روسيا من ناحية بتدي إيران شحنات متسارعة من المقاتلات والمعدات المتطورة، لكن طبعا يبقى في المقام الأول الاحتياج للجيش الروسي اللي بيواجه الناتو في الأراضي المجاورة من الناحية الشرقية. وأمريكا من ناحية تانية بتنقل تعزيزات ضخمة لقاعدة العديد في قطر. وفي النص إيران نفسها بتتعرض لواحدة من أخطر الضربات الصامتة اللي ممكن تواجه أي دولة في العالم، إن في هجوم سيبراني بيشل دفاعاتها بالكامل ومعرضة ليه في أي وقت. هنا الصورة بيحصل لها قلب. مواقع تتبع الطيران بدأت ترصد 12 طيارة تزود بالوقود جوا متجهة لقاعدة العديد في قطر. النقطة دي مش تفصيلة عابرة، السبب لأن الطيارات دي مش بتيجي كده بشكل عشوائي، ظهورها دايما بيكون قبل أي عملية عسكرية كبيرة. القدرة دي بتدي الطيران الأمريكي مدى لا نهائي تقريبا، يخليه يدخل لعمق الأجواء الإيرانية ويرجع من غير ما يهبط. والأغرب إن ده نفس السيناريو اللي حصل قبل الضربة اللي اتنفذت ضد إيران في يونيو الماضي. اللي حصل في يونيو كان يعتبر وقتها صدمة للعالم كله. مجرد ما إيران حاولت تشغل دفاعاتها الجوية، 120 منصة إطلاق اتفجرت أو تعطلت في نفس اللحظة. التحليل بيقول إن ده هجوم سيبراني معقد استهدف شبكة القيادة والسيطرة. يعني مش الصواريخ اللي ضربت الدفاعات، لأ مجرد إنهم حاولوا يشغلوا المنظومات انفجرت من الداخل. وده معناه إن أمريكا وإسرائيل أو الاتنين مع بعض نجحوا يزرعوا ثغرات في البنى التحتية الإلكترونية للجيش الإيراني. واحد من الصحفيين الإيرانيين طلع واتكلم إن ما بقاش واثق من تصريحات قادة الجيش أو الحرس الثوري، لأن كل مرة يقولوا مستعدين، بس أول اختبار حقيقي يبان إنهم مش قادرين يحموا نفسهم. الأخطر من كده إن في تقارير أكدت رصد درونات FPV صغيرة بتطير فوق العاصمة طهران نفسها حوالين مقرات حساسة لإنتاج الصواريخ الباليستية. الدرونات دي مدى طيرانها قصير جدا، من 20 ل 30 كيلو متر فقط، وده معناه إن في متعاونين من جوه إيران بيطلقوها. تخيل إنك عندك مصانع صواريخ باليستية وفجأة تلاقي درون صغير بيصور كل حاجة فوق راسك من غير ما تقدر تمنعه. ده معناه إن إيران مش بس عندها مشكلة في مواجهة الهجمات الخارجية، لكن كمان في اختراق داخلي بيحدد أهداف من جوه العاصمة. إيران بالفعل استلمت أنظمة تشويش زي كراسوخ 4 الروسية، اللي تعتبر
من أقوى أنظمة الحرب الإلكترونية في العالم، لكن المشكلة إن إيران مش عندها شبكة قيادة وسيطرة موحدة. يعني المنظومات الحديثة دي شغالة جزيرة منعزلة، وبالتالي أي هجوم منسق يستطيع أن يعزل إيران ويخليها عاجزة تماما. سؤال منطقي: ليه الدعم الروسي والصيني مش كفاية للإيرانيين، مع أن الصين وروسيا في أحوج ما يكون للانتصار في الأزمة الإيرانية؟ الروس والصينيين بيسلموا معدات متطورة، لإيران لسه ضعيفة. الجواب في 3 أسباب. رقم 1: التدريب. أي منظومة جديدة محتاجة وقت علشان الضباط يتقنوا استخدامها، وإيران لسه ما أخدتش الوقت ده. رقم 2: المساحة. إيران بلد ضخم جدا، تغطيته بدفاعات متكاملة محتاجة أعداد هائلة مش مجرد دفعات. رقم 3: الشبكة. من غير قيادة وسيطرة مؤمنة سيبرانيا، كل المنظومات دي بتشتغل بشكل منفصل، وده بيخليها سهلة الاستهداف. اللي حصل في يونيو الماضي كمان بيأكد ان ايران عندها مشكلة وجودية. الدفاعات ممكن تنهار من مجرد ضغطة زر، واللي بيخلي الصورة اعقد ان في متعاونين من الداخل بيحددوا مواقع حساسة وبيسهلوا ضربها بالدرونات. يعني ببساطة، حتى لو جبت احدث طيارات ودفاعات من روسيا والصين، طول ما في ثغرات داخلية، ضعف سيبراني، الجيش الايراني يفضل معرض للشلل في اي لحظة. حاليا مع رصد 12 طيارة تزود بالوقود في قطر، ومع تحذيرات الرئيس الأمريكي من احتمال تدخل في الشرق الأوسط، ومع استمرار شحنات روسيا لإيران، المسرح حاليا بيتجهز. ده تمهيد لضربة جديدة أكبر من اللي حصلت في يونيو، ولا مجرد ضغط سياسي يخلي إيران تتراجع في ملفات إقليمية زي اليمن أو البرنامج النووي؟ اللي واضح إن إيران مش جاهزة تدخل مواجهة مباشرة. السلاح عندهم موجود، لكن الإيد اللي هتستعمله لسه ضعيفة ولسه مخترقة. هل إيران هتقدر خلال الشهور اللي جاية تحول كل الشحنات دي لقوة ردع حقيقية، ولا هتفضل مجرد مخزن سلاح من غير شبكة قيادة قوية تحميه؟ شاركنا برأيك، اكتبوا في التعليق أسفل الفيديو. كمل معانا، لسه معانا أخبار نارية ومدوية، لكن قبل ما نكمل دعم الفيديو باللايك والاشتراك. من صنعاء، وزير الدفاع التابع لأنصار الله اللواء محمد ناصر العاطفي ظهر أمام شاشة BBC واتكلم بكل صراحة وفي مفاجأة مدوية، وقال جاهزين لكل المستويات والمفاجآت قادمة في الطريق، وكأنها صفارة بداية حفلة الانتقام الكبرى. أما القيادي البارز محمد البخيتي صعد أكتر واتكلم إن استهداف اجتماع الحكومة اليمنية ده تجاوز كل الخطوط الحمراء. الحرب دخلت مرحلة جديدة وأفعالنا بتسبق دائما أقوالنا. يعني الرسالة واضحة، الرد مش هيكون مجرد كلام. بعدها بدقائق الرئيس مهدي المشاط طلع ببيان رسمي نقلته واشنطن بوست، وتكلم فيه وقال جملة قلبت كل الموازين: ثأرنا لا يبات وتنتظركم أيام سوداوية. وأضاف: نصيحة مباشرة للشركات العالمية في الكيان: غادروا قبل فوات الأوان. يعني الموضوع مش هيتوقف عند ضربات متفرقة، دي حرب استنزاف شاملة. ده كله حصل بعد ساعات قليلة جدا من إعلان الاغتيالات. كل الأنظار اتجهت لليمن. وزير الحرب الإسرائيلي كاتس خرج في تصريح واتكلم إنهم وجهوا ضربة قاصمة غير مسبوقة على حد تعبيره وقوله لكبار قادة الحوثيين، من بينهم رئيس وزراء الحوثيين ومعظم وزرائه، وبيتكلم على حد وصفه وتعبيره إن اليمن مصيرها هيكون زي مصير طهران. كلام طبعا واضح وصريح، الكيان مش ناوي يتوقف. لكن الردود اليمنية كانت صادمة ومفجعة ومذلة للكيان في البداية وفي النهاية. نصيحة مباشرة للشركات العالمية في الكيان: غادروا قبل فوات الأوان. كلمة تعني الكثير. أما في الأراضي المحتلة، الفصائل نفسها أصدرت بيان نعت فيه للحكومة اليمنية والوزراء اللي تم قتلهم في الضربة الإسرائيلية، وتكلموا إن دماؤكم امتزجت بدماؤنا، وكأنهم بيعلنوا رسميا إن المعركة أصبحت جبهة واحدة من غزة بتمتد من غزة لصنعاء. المفاجأة الكبيرة جت من روسيا. محلل مقرب من الكرملين كشف إن الضربة على اليمن ما كانتش
إسرائيلية لوحدها، لا دي كانت منسقة مع دولتين عربيتين هم السعودية والإمارات، وتكلموا إن الهدف مش بس ضرب قدرات أنصار الله لكن كمان خدمة للمصالح الخليجية. هنا المملكة وجدت نفسها أمام مأزق كبير، إعلام روسي بيفضح تفاهمات سرية مع تل أبيب رغم أن العلاقات الدبلوماسية الرسمية مش موجودة، بينما الأنظار كلها على اليمن. القطاع رجع للساحة من جديد. القناة التانية العبرية بتتكلم إن أبو عبيدة اتصاب في غارة جوية. قناة كان وصفتها بمحاولة اغتيال. إذاعة الجيش أعلنتها صريحة أبو عبيدة تم قتله، لكن الفصائل حتى اللحظة ما أكدتش أيا من الاحتمالات. حالة من الغموض المتعمد، رسائل عايزة تخلي تل أبيب في حالة ارتباك دائم فقط. الليلة اللي هزت المنطقة كلها الخبر اللي بيمثل صاعقة نزل على الشارع العربي كله مش الأراضي المحتلة فقط، لما وزير الدفاع بتاع الكيان إسرائيل كاتس بيعلن رسميا اغتيال أبو عبيدة الناطق باسم كتائب عز الدين القسام، الاسم اللي كان دايما مرتبط بمفاجآت، الصوت المجهول، ارتبط بالبيانات اللي بتهز تل أبيب من غير طلقة واحدة. لكن الجديد مش بس الاغتيال، الجديد أن رئيس أركان جيش الاحتلال بنفسه خرج بيتوعد باغتيال قيادات المقاومة اللي بره غزة كمان، بره الأراضي المحتلة كلها، سواء في قطر في تركيا يمكن كمان في دولة تانية. تسريبات صحفيين مقربين من نتنياهو كانت بتتكلم إن في قائمة اغتيال بتتجهز، وإن الدوحة وأنقرة ممكن يكونوا ساحات مفتوحة لصيد إسرائيلي خطير. في الخلفية اليمن سواء أو القطاع المحتل كانوا هم السبب المباشر. عاصمة الكيان شايفة أن المقاومة الفلسطينية والحوثيين أصبحوا خط دفاع واحد، والمعركة لو فضلت بالشكل ده هتتحول لكابوس وجودي للكيان. المشهد بيكبر، وإسرائيل تنقل اجتماعاتها الأمنية لمناطق سرية. وسائل إعلام عبرية فضحتهم، بتتكلم عن الحساب القادم، والحوثيين بيردوا بلهجة نارية هددنا ونفذنا وردنا جاي في الطريق إليكم. الوزير العبري بيرد بكلمة تقيلة جدا: من أقام للقاتل فليستعد للقتل. وهنا اللعبة لعبة الدم. الاستخبارات العبرية بتنشر تفاصيل عن استهداف حكومة صنعاء ووزرائها، وروسيا فجأة بتكشف المستور وبتحط المملكة العربية السعودية والإمارات في موقف محرج أمام الحوثيين بعد ما سربت المعلومة الحساسة عن الهجوم الأخير اللي ضرب صنعاء. القضية مش اغتيال أبو عبيدة، القضية أن المنطقة كلها دخلت في زمن جديد، زمن اسمه لا خطوط حمراء. حاليا المنطقة مولعة، كل ملف بيدخل في التاني. في تركيا مثلا أنقرة أعلنت أنها تقطع التجارة مع الكيان، لكن الأقمار الصناعية اللي نشرتها CNN فضحت وصول سفينة تركية جديدة لميناء حيفا. رسالة مزدوجة، سياسة غير مستقرة، وقرارات بتتغير حسب المصلحة. أما في إيران الوضع مختلف، تجارب دفاعية جديدة في تبريز، تشغيل منظومات صاروخية في زهدان وطهران. ونيويورك تايمز فجرت مفاجأة إن تل أبيب اخترقت هواتف الحراسات الخاصة للقيادات الإيرانية، والاختراق ده مكنها من استهداف اجتماع سري رفيع المستوى. الصدمة إن الخطأ كان بشري، الحراسات كانوا بيستعملوا موبايلاتهم بشكل عشوائي، وصور خاصة اتسربت على السوشيال ميديا. من هنا دخلت مخابرات الكيان. الوضع بيتوسع أكتر. قوات اليونيفيل الدولية أعلنت انسحابها من جنوب لبنان، كأنها إشارة أن الجنوب ممكن يتحول لساحة مواجهة مفتوحة في أي لحظة. الجبهات كلها أصبحت منفتحة على الكيان لعملية إعداد لما هو قادم من حروب قد يشعلها الكيان نفسه وقد تشعلها الأطراف المحيطة به. مكملين معاكم، لسه معانا أخبار نارية وخطيرة جدا، لكن قبل ما نكمل دعم الفيديو باللايك والاشتراك. صنعاء بتلعب لعبة أعصاب مع تل أبيب، ضربات بالطيارات المسيرة والصواريخ بتوصل لأعمق مما أي حد يتخيل. الدفاعات الإسرائيلية واقفة تايهة، مش عارفة هي بتواجه هجوم حقيقي
حقيقي ولا دي مناورة مخادعة؟ السؤال الأهم، هل اللي جاي مجرد بداية لشرارة الجحيم؟ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية نفذ بالفعل 4 عمليات عسكرية عملت قلبان للموازين. الأولى استهدفت مبنى هيئة الأركان في يافا المحتلة بطائرات صماد 4. الثانية ضربت محطة كهرباء الخضيرة. الثالثة وصلت لمطار اللد. والرابعة دوت في ميناء أسدود. كل الأهداف دي اتصابت بدقة، وده معناه ان العقيدة عند الكيان اللي بيتباهى بحصانتها اصبحت حاليا تحت النار المباشر من اقصى جنوب البحر الاحمر. مش كده وفقط، القوات اليمنية نفذت عملية مشتركة بين الطيارات المسيرة والقوى الصاروخية، استهدفت إحدى السفن العملاقة العبرية بصاروخ مجنح وضربتين مسيرتين. النتيجة كانت إصابة مباشرة. الرسالة واضحة جدا، البحر الأحمر والبحر العربي مش آمنين للسفن العبرية تماما. طبعا دي تعتبر لعبة أعصاب. كل الإعلام العبري حاليا بيتكلم عن هجوم حوثي غير مسبوق جاي في الساعات القادمة. التسريبات الاستخباراتية دي مش بس بتعمل رعب في الكيان، لا دي كمان بتخلي المنطقة بالكامل، منطقة الشرق الأوسط بالكامل كلها في حالة توتر. حتى بريطانيا تحدثت بصراحة ده مجرد استعراض قوة وبروفا للي جاي. اللي جاي ممكن يكون أقوى، وده على لسان كل المحللين البريطانيين هم اللي أكدوا هذا الحديث. رغم الحصار البحري اللي الحوثيين بيحاولوا يفرضوه، موانئ الكيان مليانة سفن سواء تركية أو سفن مصرية. 53 رحلة تجارية بين موانئ مصر وتركيا وتل أبيب اتسجلت في أسبوع واحد فقط. هنا بنسأل، هل دي مجرد تجارة بريئة ولا غطاء لكسر حصار حوثي وإمداد الكيان بما يحتاجه في ظل فرض الحصار الخانق من أقصى جنوب البحر الأحمر؟ جوه الكابينت الإسرائيلي الخلاف مولع. وقبل ما نكمل الجزئية الخطيرة دي في تفاصيل الفيديو، حابين نسمع رأيكم في قصة التجارة اللي بتحصل ما بين مصر وتركيا والكيان و53 رحلة تجارية. هل هي فعلا دي تجارة بريئة بين الثلاث دول ولا ده غطاء لكسر الحصار؟ شاركنا برأيك في التعليق أسفل الفيديو. قادة الجيش والموساد والشباك بيتكلموا لازم هدنة تحصل ونرجع على الأقل نرجع على الأقل 10 محتجزين. رئيس حكومة الاحتلال واقف ضد أي صفقة يتم عقدها، شايف أن مجرد هدنة هتضيع فرص استكمال الحرب. الموضوع وصل لدرجة أن رئيس الأركان إيال زمير هاجم الوزراء واتكلم فين كنتوا وقت 7 أكتوبر. جيش الاحتلال أعلن أنه هيجند بالفعل 60 ألف مجند من الاحتياط علشان يجهز لعملية اجتياح القطاع، لكن التقديرات نفسها حتى اللحظة بتتكلم ان العملية دي ممكن تخسر الكيان حوالي 100 جندي على الأقل. يعني باختصار الجيش نفسه مش مقتنع بجدوى العملية وشايف ان ممكن تكون الخسائر أكبر بكتير من المكاسب اللي يتحصل عليها جيش الاحتلال. خرج محمود عباس وطلع في إحدى المقابلات واتكلم إنهم مش هيسكتوا، بس المقاومة هي مقاومة سلمية مش مقاومة مسلحة. تصريح يبان إنه ضعيف لكن بيعكس حالة من الانقسام الفلسطيني حوالين أسلوب المواجهة. ترامب من جانبه أعلنها بشكل مدوي للعالم إن تل أبيب فقدت نفوذها في واشنطن، واتكلم إن من 15 عام كان عندها أقوى لوبي في الكونجرس، حاليا خلاص انتهى الكلام ده. كمان أكد إن الكيان ممكن يكسب الحرب عسكريا لكن هيخسرها إعلاميا، وده أخطر من الهزيمة العسكرية. في مصر إجارة الكيان، مصر استضافت أكبر مناورة عسكرية إقليمية هي مناورة النجم الساطع بمشاركة 43 دولة بينهم جيش الاحتلال نفسه، بالإضافة لتركيا، الإمارات، البحرين والمملكة العربية السعودية
الإعلام الغربي وصف المناورة دي إنها غطاء لمنح شرعية للتحركات الإسرائيلية في القطاع. السؤال: إزاي دول عربية بتشارك في مناورات مع الكيان في عز ما الحرب شغالة؟ صحيفة التلجراف البريطانية فجرت مفاجأة إن النهاردة إيران عندها مواقع نووية تحت الأرض أقوى من فرودو، أنفاق بعمق 160 متر، محصنة لدرجة ممكن تصمد أمام انفجار نووي يحصل عليها. مجمعات في طنج وأصفهان الأمريكان فشلوا يدمروها، منها حاجة يعني بكلمة تانية يعني أي ضربة أمريكية جاية ممكن تبقى بلا أي قيمة تماما. حتى لو وصلنا إلى الهند بتحط إيديها مع خصومها علشان تواجه الولايات المتحدة. فنزويلا بتعلن شروط قاسية لأي تفاوض مع واشنطن. روسيا والصين بيقفوا بالمرصاد لأي عقوبات جديدة على إيران. احنا حاليا مش بنتكلم عن ضربات متفرقة، احنا هنا بنتكلم عن حرب متعددة الجبهات. اليمن بيدق قلب الكيان، إيران محمية بتحصينات نووية بالإضافة لوقوف روسيا والصين بجانبها. الخليج في موقف مرتبك جدا، الولايات المتحدة عاجزة عن فرض السيطرة زي زمان. اللي بيحصل النهاردة مش مجرد حرب، ده إعادة رسم لخريطة الشرق الأوسط بالكامل. السؤال اللي لازم نسأله ويا ريت تجاوبونا في التعليقات أسفل الفيديو: